السلام عليكم، مرحبا بكم والف مرحبا في القناة ديالي مطبخ اميمة ازداد. نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا في هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي تشوفوا فيلا ماشي بحال كما موالفين كتشوفوا في القناة، والحالة كيفاش دايرة. اليوم غادي نقلعوا الزيتون، باينة غير من الشجيرات ديالنا. غادي نقلعوا اليوم ان شاء الله الزيتون. حنا جينا العائلة مجموعة، جينا شدينا الخدامة وداكشي باش غنقلعوا الزيتون. حنايا في مدينة رباط الخير، اهرمو في انسم. الناس اللي كيعرفونا حنا في انسم. غادي نقلعوا الزيتون ان شاء الله، وغادي نوريكم كيفاش كنقلعوه وكيفاش غنعصروه وكيفاش كلشي. غندوزو معكم كاع المراحل دقه دقه. نتمنى لكم تستمتعوا بهذا الفيديو بزاف كما حتى حنايا فرحانين ويدينا كارمين بالبرد. اليوم باقي الشمس ما طلعتش، راهي الشمس يلاه طالعه. صافي دابا غادي نحبسوا الفيديو باش غادي نوريو لكم كيفاش غادي. هنايا حنا بدينا كنجمعوا في دوك العواد اللي كارمين اللي ميتين ما بقاوش حيين، غادي نديهم باش غادي نشعلوا بهم العافية، وغادي نوجدوا الفطور وغادي نوجدوا ان شاء الله الغداء. وهذا محمد. السلام محمد. السلام. كي داير؟ لاباس عليكم؟ حيد الكمامة. عليكم. تابعونا في هذا الفيديو ان شاء الله غيكون زوين وغيعجبكم. ان شاء الله غادي يعجبهم الفيديو ديال الطبيعة والزيتون. وجدوا ما ناكلو. غنشعلوا العافية بعدا، الكريشه هي الاولى، عادك زيد داك الساعة الخدمة. انت هرس وانا نقشر. يلا احنا شو اللي خصو شي طيابه يعيط علينا، حنا اللي كنطيبوا الخدامة. الناس راهم كيحيدوا الزيتون، حنا قهرنا. قشرنا قشرنا. ها واحد، يلا نديرو التحدي انا وياك. سباق. هرس هادي، حاول البيضة ناري شختيها مسكينه. تحرقت بالعافية. حاسك حزمت. هاك. عليكم. ماما كده عمرة عندك ماما. صافي غنكمل هاد البطاطا، الغدا راه وجد صافي. مازال غادي نقلي حق الدجاج. نتوما محمد فاش كتكونوا كتحيدوه كتنتفوه هكا بالزجاج كتبقى فيا انا ندير لها هكاك. تبارك الله هاد الزيتونه راه والده. كاينين الزيتونه اللي كتكون والده وكاين اللي كتكون والده غير شوية، كاين اللي فيها الحبات غلاضين، كاين اللي رقاقين، كاين اللي كحل، كاين اللي احمر. اللي ما كاينش الخضر خليته طاب على خاطره. نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو هذا وتكونوا استمتعتوا به، تعيشوا معنا الاجواء. ماشي انا بغيت غير نشارك معكم حقاش انا تيعجبني نشوف بحال هاد les vidéos هكا ديال الطبيعة وديال العروبيات، الزيتون، الشجر، الجبال. ان شاء الله نقدر الفيديو الجاي نصور لكم فيديو في الثلج ان شاء الله. نطلعوا الجبل ديال بويبلان فيه الثلج ونشاركوا معكم ان شاء الله.